الحقيقة النهاردة الأهلي بيثبت مش إنه بس فريق كرة قدم أو نادي بس معمول لكرة القدم، إن هو طبعا محقق بطولات كتير في الكورة، يعني سواء على المستوى القاري أو على المستوى المحلي. ولكن النهاردة الأهلي بيثبت كمان إن هو في أي لعبة تانية هو هيكون المتفوق، ودايما هيدور على إنه يكون الأول ورقم واحد. النهاردة الأهلي بيكسب الظهر، تفتح تلفزيون تلاقي الأهلي كسب كأس مصر لكرة القدم للسيدات في أول سنة يتعمل فيها فريق كرة القدم للسيدات في النادي الأهلي. والساعة 8:30 تفتح تلاقي الأهلي كسب أفريقيا لكرة اليد، وكسب الزمالك في النهائي. الحقيقة الأهلي بيكسب كل حاجة، بيكسب في الباسكت، بيكسب في الفولي، بيكسب في اليد، بيكسب في القدم، بيكسب في تنس الطاولة. الحقيقة الأهلي هو المنظمة الأنجح في مصر على مستوى الرياضة. أنا بقى سمعت حد من المسؤولين في النادي الأهلي طلع قال لك إحنا أكبر قلعة رياضية في مصر، ولا اصل انتوا بتدعموا نادي بعينه، ولا النادي ده مش عارف ما بيمثلش مصر، ولا الاعلان مش عارف ايه. بحرب التصريحات دي في الاخر ما بوصلش بحاجة يعني. طول ما انت مركز مع المنافس وسايب نفسك هتفضل محلك سر، لا هتحقق بطولة ولا هتعرف تخطط ولا هتعرف تنفذ وتنقذ النادي بتاعك من المشاكل اللي هو فيها. آه، فنصيحة للجميع، كله يركز في نفسه على رأي الكابتن سيف زاهر. بص في ورقتك وهتلاقي الدنيا بتمشي وبتنجح. مبروك للنادي الأهلي. آه، بس المبروك الأهم هتكون يوم الأربعاء اللي جاي إن شاء الله في استاد القاهرة أمام فاركو، لما نحتفل بالدوري ال45 للنادي الأهلي.